كله صار غالي، يعني حتى المعيشة غالية، واللي بنقبضه ولا إشي. تشتري زلة حمار 30 يوم قد بتوصل 4000 شيكل على الفاضي يا اخوي، والله على الفاضي. اسمع مني، موت احسن لك، موت. شو بدك بالبلد؟ شو بدك بالبلد يا عمي؟ موت اريح. مش بس هيك، غلوا كل شيء، الخبز، الرز، الحليب، اللبن، شو بدك ازا من هيك؟ وانت بتقبض زي الحمار 4000 شيكل، زي الحمار بتشتغل. انسى انسى اي شيء هاي، طم حالك بتراب ولا اسمع مني، طم حالك بتراب، خليك قاعد زي الهبل.